السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عارفين الاخوان الخدمة وبنادم ما كيساليش وصافي. والله ياك نتوما بخير هانيين، كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. واليوم مع معلومة جديدة ان شاء الله ديال سياقه الشاحنة. هاد النهار كانوا سولوني بزاف ديال الدراري مساكن مبتدئين على كيفاش كنديروا نزيرو ال frein ديال الروايد، الزيار ديال ال frein ديال الروايد. الخوت اغلبية ديال الحريفيه اش كيديروا الزيار؟ غير باش تفهموا، اول حاجة كتكون محيد frein à main وكتكون داير جايب الرموك شي بلاصة مقاده وتدير له الكاله. هادشي كنقول لكم بعدا باش يعني باش الانسان يكون في سلامه، يخدم مرتاح، ما يخدمش هو شي حاجة يدير شي مشكل ولا فهمتوني. كتحيد frein à main بعدا هو الاول وكتجي لهنا. دابا الاغلبية اش كيديروا؟ كتجيب الساروت مثلا 19، انا عندي 19 هنايا، هانتوما كتجيب الساروت ديال 19 كتوقفو بحال هكايا، وكاش كدير؟ كتبقى كدور بحال هكا صاين باش نشد لكم، وكدور في هذا الاتجاه وكتبقى كتزير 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 حتى كيوصل الساروت للحد ديالو كاع. منين كتزير مزيان وكيوصل الساروت للحد ديالو اش كدير؟ ديك الساعة كتولي كترخف ثلاثة ديال السنات، ثلاثة السنات بالضبط. دابا مثلا نعطيكم مثال، بحال دابا مثلا الزيار فاش زيرتي وصل لهنا غادي تضرب تك، غتولي تعاود الثانية الضرب الاولى، حيت انا عندي ال frein مقاد داكشي علاش ما بغيتش نخربق فيه فهمتوني. غتضرب مثلا السنة الاولى بحال هكا، يعني باش نفهمكم، انت غتضرب الاولى هكا، الثانية غادا تجيك هكا، الثالثة غتوصل لك هنايا الفوق تقريبا فهمتيني. ها انتم يعني الساروت فين بديت انا في الاول هنا كان هكا. المهم باش ما نصعبش عليكم كدير ثلاثة ديال الدورات، ثلاثة د السنات، ماشي السنة تقريبا المسافة ديالها كتكون من هاد البلاصة هكا هنا كدور حتى لهنا، هادي سنة، وكتولي تزيد مثلا السنة الثانية حتى لهنا، وغتزيد السنة الثالثة حتى لهنا صافي. هكا كدير les cames يا ربي بربعه، هادي وهادي ها هي، ها هو فين كتزيرها، وكاينين ديال الروايد التواله الاخرين. دابا انا اغلبية ما كنديرش انا دابا هاد اللقطة هكا فاش كنبغي نزير ال frein. علاش؟ دابا منين ما تيكونش عندك ال frein مثلا ABS في الرموك اش كيوقع؟ منين كتجي كتفراني وكتدير مثلا هاد الزيار هذا اللي قلت لكم كيبقاو الروايد كيتنجروا لك، يعني غادي تبقى خدام بهم فين ما تقيس ال frein غير شوية الروايد كيمشيو يعني فرانيا كيتشرقوا لك ديك الساعة مع الطريق مع البيستات صافي دغيا غتخرج على الروايد هكاك. انا اش كندير؟ انا مثلا كنزيرهم بحال هكايا، واش كندير؟ كنبقى غادي كنطلع مثلا تندير هاد القضية اللي قلت لكم ديال الثلاثة، واش كندير؟ كنبقى نطلع بالكاميو كنضرب دوره وكنفراني، وديك الساعة كنبقى غادي كنقص العبار ديال كل رويضه، حيتاش ما كيكونوش متوازنين في ال frein. كاينه ديما شي رويضه كتسبق الاخرى كتبقى شاده، كتشوف انت شكون الرويضه اللي كتسبق وكتجي كتنفسها غير واحد السنة. مثلا هنايا مثلا شتي مازال مزيره بزاف رخف، واللي طلع سير السوق عاوتاني واللي زاد رخف، حتى تلقاهم ما كيتفرانوش ما كيتنجرولكش كاع. ديك الساعة عاد صافي سير بداك ال frein راك مزيان. يعني هنا كتخدم عينك ميزانك، ملي كتشوف الرويض كما كتفراني ما كيتجروش بزاف راه مزيان، كنتي كتفراني كتلقى الرويض كيتجرو سير رخف واحد السنة، رخف واحد الزياره ديك الساعة. غير من هنايا مثلا كتجيب الساروت 19 غير واحد غير درسه كديرها طق صافي بركة، عاوتاني الاخرى من هنا مثلا كتجر لي هاد الرويضه طق بركة، ها انت قضيتي الغرض. هذه بالنسبة الا ما كانش عندك في الكاميون ABS، الا كان عندك في la benne ولا في الطبلة ولا شنو راك جار عندك l'ABS ما عندكش مشكل، كدير هذاك الزيار اللي قلت لكم صافي ديك الساعة كتمشي مني. هذه المعلومة كانت هذا النهار خاصة بال frein، وبالنسبة للدراري اللي كيسولوا على ال frein هي هذه الخوت. المهم كنتمنى اني نكون شرحت لكم مزيان هذه المعلومة. ما تنساوش الخوت خليو لي les commentaires ديالكم، خليو لي الاسئلة، خليو لي الفيديوهات ديال يا ربي، خليو لي الاسئلة ديالكم، الاستفسارات ديالكم على اي حاجة مازال ما فهمتوهاش في ال domaine نشرحها لكم، يعني اي حاجة قولوها لي صافي الخوت. وتهلاو لي فراسكم وبارطاجيو les vidéos وخليو لنا واحد ال j'aime. الله يحفظكم، الله يعاون الخوت.